بون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم على قناتكم قناة الربح من الإنترنت في فيديو جديد إن شاء الله. وبحول الله جيسبر بيان كو لي فيديو قاع اللي نديرهم راهم ينالوا إعجابكم، وراكو تلقاو سيرتو بامبورت عجبوكم ما عجبوكمش، مي سيرتو راكو تلقاو الفائدة فيهم، و ils vont إن شاء الله vous propulser في البروجي تاعكم اللي هو trouver la CNF. Donc, trouver les preuves de naturalisation pour obtenir une certaine CNF qui vous permettra d'acquérir la nationalité française Inch'Allah wa bihamdillah. Donc, في هذه الفيديو تاع اليوم هذه c'est un boom, vraiment c'est un boom, parce que غادي نعطيكم une liste كبيرة نتاع les noms نتاع les gens naturalisés. نعطيكم en fait un lien موقع فيه غير لي نون، مفيش صدر مفيش لي فيش، مي فيه لي نون. تلقى le nom, prénom, date et lieu de naissance. après نتا اش دير، غادي نخليكم في الرابط l'adresse نتاع هاد الانستونس هادي، تتصلوا بها وهي اترافير كونتاكت نتاعكم تعطيكم بالك لي ميكروفيلم، ولا تعطيكم لي نيميرو نتاع لي دوكري دو ناتوراليزاسيون. لي ليست هادو كيما كنت تقراو un siècle de naturalisation en Algérie, au Maroc et en Tunisie de 1830 jusqu'en 1930. Donc, فهمني، il est la liste elle est délimitée بين 1830 حتى 1930، يعني فوق 1930 ما تحوش. دونك فيها برسك كاع لي ناتوراليزي، لي ناتوراليزاتهم فرنسا وكانوا عايشين en Algérie, Maroc ou en Tunisie, quel que soit كانوا عرب، des Européens ولا des Juifs. دونك شوفوا معايا، كاين تلقاو تاني ندير لكم ليان تقراو كو سو سون لي ليست، يعرفك شنو هما لي ليست وكاع كومون زون ايتي لا كومون elles étaient obtenues, à quoi servent-elles. دونك يعطيك حتى العنوان من ils ont obtenu هاد لي ليست، وانت اوتون كو اون بيرسون او هاد انا هاد العنوان qui détient les dossiers de naturalisation, le champ accueil public, centre d'accueil et de recherche des archives nationales 41 rue des 4 Fils 75 000 Paris, ou écrire aux archives nationales 60 rue des Francs-Bourgeois 75 141 Paris CEDEX 03. Donc, généralement, quand tu adresses une lettre simple à l'instance à archives nationales Franc-Bourgeois, généralement يردوا لك négativement. Enfin, mais هادو c'est une instance اللي عندها une considération. هادي c'est une instance تاع les généalogie. هادي مختصة في علم الانساب ومنظمة كبيرة، هي اللي تيان هاد لي ليست نتاع لي ناتوراليزي. ودوك نخلي لكم لو ليان، تدخل اولا هذا لو ليان، من بعد تجي هنا بكل وضوح تجي تقرا ا بي سي دي او اف جي اش حتى الزاد. انت لاسوندون تاعك تشوفها باش يبدا باغ اكزومبل يبدا بالالفابي ا، حنا غادي نروحو للالفابي ا جوست باش نوريكم. تو كليك على ا، واش غادي يصرى؟ غادي ندخلو لي ناتوراليزاسيون نتاع اللي اسمهم لي نون تاعهم يبدا
قبل A de toutes sortes de nationalités, quel que soit algérien, tunisien, marocain, arabe ou autre, ou là des européens ou là même des juifs. De ces, remarque, de ces naturalisations ont été exclues celles concernant les enfants mineurs appelées déclarations. Les enfants mineurs اللي كانوا mineurs قبل 1930 ما مشي محطوطين هنا. دونك ولا اللي كانوا mineurs au moment وين باتهم بداو ولاو ناتشوراليزي ما حطيهم ما اكومبانيينهمش معاهم. دونك شوفوا لي ليست قداش خوتي. زعما هادي غير الالفابي ا. شوف الالفابي ا مازال ما كملناش هادي. شوف دير اكسكلوزيفمون تروك شو ولا كاين كونديسيون رابط ما حطاش، لكن ندير لا فيديو هادي ان شاء الله الرحمن الرحيم. نشوف 1000 جام ولا 500 ولا 600 جام ولا ابونمون يزيدوا لي كومونتير اطلعوا. نعطيكم هذه بمناسبة العيد والأواشر. دونك شفتوا ها تعاود تختار لا لتر بي هي وتشوف في ديفيلي وتحوس على الاسم تاع لاسوندون تاعك. انا ماشي نقول لك بلي فورسيمون لاسوندون تاعك يكون، بصح نقول لك بلي 90% الا كاين دي شانس بلي لاسوندون تاعك الى ناتوراليزي غادي تلقى الاسم تاعه لا لتر بي. هذا هاك شحال ثاني شي زعما قال 100 ولا 200 نون ولا بزاف. فهمتوني؟ دونك خوتي انا غادي ندير لا فيديو اكسبليكاتيف، نستنى شويه نديرش لو ليان. انا دوموندي منكم حاجه، خصكم تفاعلوا معايا لي جيم لي بارطاج نمشي ابوني نشوف ماشي راني ندير لكم دي كونديسيون لا مي عاونونا نعاونكم. دي جيم هادو كاع اوبتيميزيو لاشين تاعي تولي فيزيبل دا ما كان، وبارطاجيو لي لايك لي كومونتير سورتو انا محتاجهم اون سو مومون لا هاد لي جورني. كثرونا شويه دعموا لاشين تاعكم هادي ماشي تاعي لاشين تاعكم. انا هادوك قادر نديرهم في فيسبوك مي نديرهمش في فيسبوك، نديرهم عندي في لو سيت تاعي ربح من الانترنت، نديرهم في يوتيوب. خاطر فيسبوك ا تو مومون تقدر تسينالا لا باج ولا مش عارف، خاطر كاينين الناس اللي راهم يخدموا بالدراهم وهادي ما بغوش هاد كي تسينالا لا باج قادر يسيبريميوهم وكاع يا روحوا لي بوبليكاسيون. دونك نديرهم عندي في السيت مون بروبر سيت ونديرهم في لاشين يوتيوب و جو سوي لو بروميي ا فوز لا يديركم هاد لو سيرفيس هذا. دونك اوتي سيرفيس روندو هو لايك بزاف، ابوني بزاف، بارطاجي بزاف، كومونتي بزاف. خاطر قلتلكم مغاديش ندير لو ليان في الاول، نخليكم اكدوا لي الهضره اللي راني نقولها لكم لا تخيبونني. دونك غادي نعاود ولي نقول بلي هاد لي ليست هادو غادي تلقى غير لو نون و برينون. سي سا سو تروف بلي زعما تلقيت نون برينون تاع لاسوندون تاعك بعد خلي لك لو ليان تاع هاد المنظمه هادي واكتب لهم واعطيهم اكتب لهم ادريسي ولا ابعث لهم رساله قول لهم انا فوالا تلاقيت لاسوندون تاعي ها هو راه محطوط عندكم هنايا، فوالا عطوني نيميرو تاع الدوكري وشوف معاهم. جو بونس كو هما يخدموا
بالدراهم، سواء تكون اديري معاهم 30 اورو، ولا خاطر شوف فيها حتى لي زارشيف ناسيونال تاع فرنسا باش يديرو لك ريبرودكسيون تاع لي دوكيمون، ميديروهمش باطل. كاين عندهم ان بري كيبان دير لافيش، ولا مينيموم طيحلك 15 اورو ولا. دونك شوف وتمتع اخي المواطن العزيز، لي ديست اللي راكم تفوشوا عليهم الريق الناشف ها هما. شغله انا ندير له ليان ياك نتاع هاد الموقع، ندير له ليان نتاع الرابط نتاع لادريس، ندير لكم لو ليان نتاع الموديل تاع المراسلة اون كاو لقيت السمية نتاع لاسوندون تاعك شي موديل تاع مراسلة اللي تراسلهم به. و tu peux مام الا لقيت سميتهم، لقيت السمية تاع لاسوندون تاعك، تقدر تعاود تبحث في تبعت رسالة لي زارشيف ناسيونال دو باري، قادرين هما يعطيوك. أكد لهم زعما هنا هادي سيت اون فورماليتي بلي يعني لاسوندون تاعك راهو ناتشوراليزي. دونك خوتي تهلاو بزاف، لو ليان ينداب ابخي ان بو دو طون، يكونو كاين لي لايك بزاف، يكونو كاين لي كومونتير بزاف. وراني نشوف هاد الناس والكاتيجوري نتاع الناس يدخل عندي لاشين كومونتي وكاع، بصح ماشي ابوني. علاش؟ والله ما على بالي. انا كون جادميرو من هادي فيها والو، سي بون هادي. دونك كاين بزاف دي فيديو دو سو جور، راني نوجد في واحد على لي جوجمون دادميسيون ان شاء الله الرحمن الرحيم. وقلت لكم دخلوا لو سيت تاعي غتلقاو بزاف صوالح مانيش نديرهم فلاشان، لكن هاد الصوالح يجو سو فورما اكريت. دخلوا شوفوا ديكوفريو. هيا خوتي هذه هي واش بغيت نقولكم. جيسبر بيان كو لا فيديو هذه عجبتكم، و pourvu que ça dure ان شاء الله هذا ليكسكلوزيفيتي نتاع هاد الدومين تاع لا نحكو عليه تاع التجنيس، ان شاء الله يكون توجور جديد. والله ما نبخلو عليكم كاع نورمال. شوف لي ليست اخي يلا بدي. شوف انا ما كانش غير هنا غير لي زالجيريان، تالمون لي ليست كبار ما راش يعمر ما فيش. دونك ابوني، لايكي، و كومونتي، وتهلاو بزاف. وراني نشوف ندير واحد العدد تاع لي لايك اللي يوصل هاد الفيديو. كي يوصل هذاك العدد نعطيكم لو لين. 8 نعطيكم لو لين راكم عارفين، مي تهلاو صاي هادي. اذا خوتي اش غادي نقولكم، تهلاو في رواحكم، و يعني ما تقلقوش في هذا. prenez votre temps à faire des recherches. الانسان ما يتقلقش، نورمال. جات ما جاتش الله غالب، الله غالب. ربي فيه الخير، و وعيدكم مبروك ان شاء الله. كل عام وانتم بخير. وما تنساوش الناس اللي مساكين متضررين سورتو هذا هاد لا بيريود اللي انا فيها تاع الحجر الصحي، عاونوا ماكسيموم، بارطاجيو. اللي عنده 2 خبزات يمد غير 4، الجارة اللي ما عندهاش. تراحم مليح. وهذه هي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وإلى الملتقى بحول الله.